06 61 72 24 79 صيفطي لينا ميساج اي بيان سور نوليو نصيفطوا لك اون فوتو ولا اون فيديو للارتيكل اللي بغيتي وغتخلي لينا لادريس ديالك ونصيفطوها لك. دونك كاينه البنات لا باك دو مارياج اللي لابسه لكم هنا فوالا 2300 dirhams ou bien 230 euros اللي هي 230 euro اللي هي 2300 درهم. دونك فوالا 2300 درهم بالنسبه لهاد لا باك دو مارياج اللي هي 46000 ريال. 2300 dirhams ou bien 230 euros اللي هي 230 euro فوالا 46000 ريال. 2300 dirhams ou bien 230 euros 230 euro. بالنسبه لهاد لو براسلي اللي لابسه لكم هنا هذا كيبقى ب 6400 درهم اللي هي 128000 ريال. 6400 درهم بين 640 اورو 128000 ريال اللي هي 6400 درهم واللي هي 640 اورو فوالا 128000 ريال بالنسبه لهاد لو براسلي. دونك فوالا 6400 درهم بين 640 اورو بون باردون 6400 درهم هي 640 اورو اللي هي 128000 ريال. بالنسبه لهادو بثلاثه بيهم دايرين 9500 درهم اللي هي 9500 درهم. دونك فوالا اي بيان سور كيف قلت كاين هاد لاباك اللي لابسه لكم هنا الوسط داير 2000 درهم هي 2000 درهم واللي هي 40000 ريال. 2000 درهم بيان 200 اورو اللي هي 200 اورو اللي هي 40000 ريال. دونك فوالا بالنسبه لاباك دو مارياج داير 2300 درهم اللي هي 2300 درهم 46000 ريال. كاين هذا اللي لابسه لكم هنا هانتوما داير 1600 درهم 32000 ريال لا باك ديال الكلوه البنات. دونك فوالا 1600 درهم بيان 160 اورو اللي هي 160 اورو اللي هي 32000 ريال. 1600 درهم بيان 160 اورو اللي هي 160 اورو اللي هي 32000 ريال. بالنسبه لهاد لا باك اللي لابسه لكم هنا الوسط داير 2800 درهم 2800 درهم بيان 280 اورو اللي هي 280 اورو فوالا واللي هي 56000 ريال. 2800 درهم بيان 280 اورو اللي هي 280 اورو 56000 ريال. دونك فوالا 280 اورو. كاينين لي غورميت سلام غورميت اللي دايره في عنقك شحال. زهره منير حبيبتي هذه اللي لابسه لكم هنا كتبقى لكم 19500 درهم هي 19500 درهم 19500 درهم. دونك فوالا 19500 درهم ou bien 1950 اورو اللي 1950 اورو بالنسبه لهادي. بون باردون عندنا هاد لي غورميت ها نتوما شوفوا معايا. دونك فوالا ها نتوما كاين هاد لا غورميت. دونك شوفوا معايا شحال هذاك سهام تركي حبيبتي هذا ديال 2300 درهم 46000 ريال. 2300 درهم هي 230 اورو اللي هي 46000 ريال. بالنسبه لهاد لي غورميت كاينه هادي اللي لابسه لكم هنايا في لو روج كتبقى لكم 800 درهم اللي هي 16000 ريال 800 درهم فوالا 800 درهم اللي هي 16000 ريال 800 درهم بيان 80 اورو 80 اورو اللي هي 800 درهم واللي هي 16000 ريال. دونك فوالا 800 درهم بالنسبه لهاد لا غورميت فوالا. بون تقدروا تسميو اون غورميت ولا براسلي اللي بغيتيو اي كتبقى لكم كيف قلت 800 درهم اللي هي 800 درهم واللي هي 16000 ريال. كاينه هذه نيت كلوي كامله ذهب دايره 1800 درهم 36000 ريال. هذه 800 درهم حيت هذه كما كتشوفوا معايا راه صحيحه وثقيله ديال الذهب بيان سور. هذه دايره 1800 درهم اللي هي 36000 ريال. 1800 درهم بيان 180 اورو اللي هي 180 اورو 36000 ريال. دونك فوالا 1800 درهم بيان 180 اورو اللي هي 1800 درهم. هانتوما كيما كاين هاد لا غورميت كتبقى لكم 2000 درهم اللي هي 2000 درهم واللي هي 40000 ريال ديال لي بول فيها لي ديفيرونت كولور زعما ميلونجي ما بين البرونز لارجونتي لي لو جون بيان سور. دونك كتبقى لكم 2000 درهم اللي هي 2000 درهم. اي كاينه هادي ديال فان كليف كتبقى لكم 1800 درهم اللي هي 1800 درهم او بيان بلوتو 2800 درهم 2800 درهم اللي هي 280 اورو فوالا 56000 ريال اللي هي 2800 درهم. 2800 درهم بيان 280 اورو فوالا
56,000 ريال اللي هي 2800 درهم. فوالا. اي كاينه هادي اللي فيها هنايا لي بول اوسي كتبقى ليكم دونك هانتوما 3100 درهم هي 3100 درهم ou bien 300 يورو اللي هي 310 اورو. فوالا 3100 درهم اللي هي 62000 ريال 3100 درهم ou bien 300 يورو 310 اورو اللي هي 3100 درهم. بالنسبه لهاد لا غورميت كتبقى لكم 3100 درهم 62000 ريال 3100 درهم. 300 يورو اللي هي 310 اورو اللي هي 62000 ريال 3100 درهم 62000 ريال. دونك كاينه هاد لا غورميت حتى هي ديال لي بول كتبقى لكم 4300 درهم اللي هي 4300 درهم ou bien 430 اورو 86000 ريال. دونك فوالا. وهاد لا ديرنيير اللي فيها خليشات على شكل 3 دي كتبقى لكم 2900 درهم هي 2900 درهم 58000 ريال 2900 درهم ou bien 280 يورو اللي هي 290 اورو 58000 ريال. بالنسبه لهاد لا غورميت الويز ديال تو لي جور. بشرى الناجي حبيبتي كاينه كاين شوفالي ماشي الويز ديال الفروج كاين الويز ديال 21 ديال الرافينيتي الا بغيتي نوريه لك. اميره نغموش تحياتي لك حبيبتي. دونك فوالا. بالنسبه لي باك اللي لابسه لكم هنا كيف قلت كاين هذا كلو داير 1600 درهم وهذا 2800 درهم 2800 درهم 2800 درهم اللي هي 56000 ريال. منار حبيبتي هذا 2800 درهم 56000 ريال هذا 1600 درهم 32000 ريال وهذا 2300 درهم هي 2300 درهم هي 230 اورو وهذا اللي هنا الوسط 2000 درهم اللي هي 40000 ريال 2000 درهم بيان 200 اورو اللي هي 200 اورو. فوالا. دونك بالنسبه لهذا كيف قلت داير 2000 درهم لا بيان سور نعيمه جهون انا غادي نوريهم لك دابا. تسنيمه اميره ابي مرحبا بك عطيني سرت لا البلديه. دونك بالنسبه لهاد لابا كيبقى لكم 2300 درهم بيان 230 اورو اللي 230 اورو اللي هي 46000 ريال. بالنسبه لاباك د مارياج 2300 درهم بيان 230 اورو اللي 230 اورو اللي هي 46000 ريال. بالنسبه للاخت اللي بغات سريتلات هانتي نايمه جوهون شوفي معايا حبيبتي هذه سريتلات ديال التخرام مخرمه من هنا ومن برا ومن داخل. دونك هانتي شوفي معايا التخرام ديالها شوفي السمك ديال البغاسلي يعني هذا العريض من هنا لا ميم شوز بالنسبه لهنايا. دونك وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. خدمه غير شحال الثمن ام يونس الحمد لله. بالنسبه لاباك اللي لابسه لكم هنا هذا داير 1600 درهم 32000 ريال. سينون كنتي كتهضري لي على هذا داير 2000 درهم وديال المغياج داير 2300 درهم 46000 ريال. بالنسبه لهاد لو بغاسلي دونك هانتوما شوفوا معايا هذا راه ديال السرتله بليطو هانتوما كتبقى لكم 15600 درهم. اميره ابي بالنسبه للخريشات دايره 900 درهم 18000 ريال 900 درهم 180 يورو اللي هي 18000 ريال. بالنسبه لهذه 19500 درهم هي 1,190,000 ريال. وكاينه هذه اللي لابسه لكم هنا هانتوما شوفوا معايا هذه طويله دونك فوالا كتبقى لكم 6000 فوالا 3900 درهم 3900 درهم بيان 380 يورو اللي هي 390 اورو 3900 درهم اللي هي 390 اورو. دونك فوالا 3900 درهم بيان 380 يورو اللي هي 390 اورو. فوالا. بالنسبه لهاد السريتلا كيف قلت كتبقى لكم 15600 درهم اللي هي 15600 درهم ou bien 1560 euros 15600 درهم. فوالا 1,130,000 ريال 15600 درهم ou bien 1560 euros اللي 1560 اورو. فوالا اللي هي 1,112,000 ريال. بالنسبه لهاد السريتلا دونك هانتوما 15000
و600 درهم اللي هي كنز 1600 درهم ب 1560 اورو اللي هي 1,112,000 ريال. دونك فوالا. نعيمه حبيبتي بالنسبه لديال 7 الا بغيتي كدوزي الواتساب راه لو نيميرو د تليفون ديجا ايبانغلي في لي كومونتير كتصيفط لينا ميساج. دونك فوالا كنوليو نصيفطوا لك اون فوتو ولا اون فيديو ولا ارتيكل اللي يعجبك بدور بليتو فوالا وكتخلي لينا يعني لي كوردوني ديالك اللي فيهم سميتك نيتك لادريس نيميرو د تليفون اون فوتو ريكتو فيرسو ديال لا كارت ديدونتيتي ناسيونال هي ديال لا كارت ناسيونال ديالك. دونك فوالا ام يونس حبيبتي حنا كاينين في شارع الوفاء حين ريجستري قصفرو فوالا. et bien sûr كنديروا لا ليفرازون بارتو او ماروك. دونك بالنسبه لهاد 15600 درهم اللي كنز 1600 درهم ب 1560 اورو. 15600 درهم 1,112,000 ريال. 15600 درهم اللي كنز 1600 درهم ب 1560 اورو اللي هي 1560 اورو 1,112,000 ريال. دونك فوالا سريتله بلديه ديال التخرام مخدومه على اليد شي حاجه. دونك فوالا 5600 درهم ما كانش داخل وصافي. 15600 درهم اللي هي كنز 1600 درهم ب 1560 اورو. اختي سولتك داك نفس الناس اللي ديال الدراري زعما موريتيهمش ليا مؤمنه بالله واش غورميت ولا كتقصدي سنيسلات. دونك فوالا اوكي ميرسي جو طون بري حبيبتي. دونك بالنسبه لي غورميت هانتوما بالنسبه لهاد لا غورميت 800 درهم حتى حاجه 800 درهم شحال من الكومنت بالتعليقه. دونك بالنسبه لهذه اللي لابسه لكم هنا دايره 3900 درهم 78,000 ريال. تعجبني فاش كتقراي جميع الكومنتات الله يكبر بيك انسالي فيا مرحبا. دونك فوالا باردون هذه كتبقى لكم 3900 درهم اللي هي 390 اورو. نعيمه حبيبتي بالنسبه لهذه دايره 800 درهم هي 16,000 ريال 800 درهم بيان 80 اورو اللي هي 80 اورو اللي هي 16,000 ريال. دونك فوالا 800 درهم اللي هي 80 اورو اللي هي 16,000 ريال 800 درهم بيان 80 اورو اللي هي 80 اورو 800 درهم اللي هي 16,000 ريال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. نعاون 800 درهم. خديجه اختي بغيتي سلسله ب 700 درهم كنحمق عليك راني ديما نتبعك دائما كتقولي لي مرحبا حبيبتي. بون بالنسبه للناس اللي ديال 700 درهم كاينين هذوك ديال ليبول الا بغيتي نوريها لك ديال ليبول هما اللي كاينين. اما هذوك ديال الخريشات ما بقاوش ديال 700 كاينين غير ديال 800 الفوق. ليوناردو بيكولو بون خويا الا بغيتي شي حاجه ديال الرجال راه لو نيميرو تليفون ديجا ايبانغلي في لي كومونتير صيفط لينا ميساج ونصايبوها لك سور كوموند مرحبا. خلا بليز. دونك هادي كيف قلت دايره 800 درهم هي 16,000 ريال. هادي كتبقى لكم لي هنا فوالا ب 1800 درهم 36,000 ريال 1800 درهم بيان 180 اورو. وكاينه هادي كتبقى لكم دونك هانتوما دونك هذه دايره 2000 درهم هي 2000 درهم واللي هي 40,000 ريال. مايا اش مرحبا بك حبيبتي. دونك كاينه هذه ديال الفان كليف دايره 2800 درهم هي 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو فوالا. وهاد لا ديرنيير دايره كتبقى لكم هانتوما 2900 درهم هي 58,000 ريال. دونك شوفوا معايا كاينه هاد السنيسله البنات هانتوما ديال الفروج فوالا كتبقى لكم 10,700 درهم كفرند. المحل كاين في شارع الوفاء حين ريجستري قصفر في مدينه فاس كنديروا لا ليفرازون بارتو او ماروك. دونك هانتوما زينات زينه مرحبا بك. سميره تسنيم حبيبتي نو ما كاينينش ب 500. دونك بالنسبه لهاد السنيسله دايره 10,700 درهم هي 2700 درهم. كاين هذا اللي الا مشمش حبيبتي داير غير 2300 درهم 46,000 ريال 2300 درهم بيان 230 اورو 230 اورو
لا الاخر هذاك اللي كنت تهضري ديال انفينيتي ماشي غير ياخذ رخيص ماشي عند البيعان 2300 dirhams bien 230 euros ماشي 12 ديال اللي دايره بون بالنسبه لهذا كيمشي مع لونسومبل ديالو كاين لا باغ لي بوكل ولا شي بوندونتيف هي هذه مع لو براسلي هو هذا دونك كيبقى لكم لونسومبل كامل 14300 درهم 4300 درهم بالنسبه ديال الدراري الصغار بليز مؤمنه بالله واش لي شين ولا لي غورميت ناخذوا من عندك 8600 ناخذوا من انا مولي عرفتي ماشي عندي شي دونك هانتوما شنو كاين 10700 درهم هي دي 1700 درهم 10700 درهم لا بشحال زعما باش نقولها خاصني غتخلصها ماشي دونك فوالا عجبتها هكا ما عجبتهاش بغيت ندير باك ديال الكوتيل تبعي بالنسبه للباك اللي لابسه لكم هنا هاد الكلو كيبقى لكم 1600 درهم 32000 ريال 1600 درهم 160 اورو اللي هي 160 اورو 32000 ريال كاينه هاد سنيسله دونك هانتوما 10000 راه قلتها لك اخر ثمن الساعه خليها معلقه هذه دابا نبدا دونك فوالا 10700 درهم اللي هي دي 1700 درهم ou bien 1060 يورو 1070 اورو الاخر 1000 درهم الحال 110 110 فوالا والله الا درت الثمن ديالك ما فيها شي 10700 درهم اللي هي دي 1700 درهم ou bien 1000 ما فيها الحاجه هذاك الربع ورقه ما فيش هي الحاجه 100 درهم انايا حشمت منك وصافي 7000 ريال دونك هانتوما ديالك حيدنا شنو كاينه هاد السنيسله شوفوا معايا ديال القفل هاد الكليه ندوز الحاجه لراسك يمكن تحرقوني ما هذه راه كلينا ديالنا 8200 درهم اللي هي 8200 درهم ب 820 اورو 820 اورو 7000 والله ما هذا البركه 100 درهم 8200 درهم هي 820 اورو شي واحد كان قلت انا راني كندير 164000 ريال واخا داكوغ نعيمه جوهون دوزيري الواتساب صيفط لينا ميساج وصلنا سلعه واحده 8200 درهم ou bien 820 اورو اللي هي 820 اورو فوالا دونك فوالا هاد السنيسله ديال الحصيره شوفوا معايا ديال رافينيتي العريضه وثقيله افيك البوندونتيف ديالها ديال على شكل قفيل دونك فوالا وكاين واحد اخر هنا دونك فوالا دونك 8200 درهم اللي هي 820 اورو فوالا 164000 ريال 8200 درهم bien 820 اورو دونك هانتوما 4000 بلوتو 8200 درهم هي 164000 ريال 8200 درهم هي 820 اورو كاينه هادي هانتوما شوفوا معايا كتبقى لكم 6500 درهم dirhams bien 650 euros اللي هي 650 اورو 130 ألف ريال